بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير يا طلاب الحلوين. اليوم يا سوف نتحدث عن انتقال الصوت خلال المواد. أتوقع من الطالب بعد الانتهاء من الحصة أن يكون قادر على يوضح بأن الصوت ينتقل خلال المواد الصلبة والسائلة، يبين أن الصوت ينتقل في الهواء، ويثبت عمليا أن الصوت ينتقل خلال المواد المختلفة. تعرفنا فيما سبق أنه يصدر الصوت عن اهتزاز الجسم، فاليوم سوف نتعرف هل ينتقل الصوت خلال المواد؟ هيا بنا. يوجد عندي 3 أوساط هي الوسط المادي والوسط الغازي والصلب. سوف نتعرف إذا ينتقل الصوت في الأوساط المادية. أول وسط سوف نتعرف عليه إذا ينتقل الصوت في الهواء والغازات أو لا. لنبدأ بهذه التجربة التي تثبت لنا إذا كان الصوت ينتقل خلال الهواء والفراغ. هذا الجهاز يسمى بالناقوس الزجاجي، يوجد به جرس دارة كهربائية، وهذا الناقوس يقوم بتفريغ الهواء تامة بهذا المكان. إذا قمت بتشغيل الناقوس خلال وجود الهواء سوف نسمع الصوت. أما إذا قمنا بتفريغ هذا الناقوس من الهواء تامة، إذا حركنا الأداة وقمنا بتفريغه، فإنه ماذا يحدث؟ يتوقف سماعنا للصوت. إذن النتيجة أنه ينتقل الصوت في الهواء وفي الغازات ولا ينتقل في الفراغ. هيا بنا نتعرف إذا ينتقل الصوت في السوائل. لنقوم بهذه التجربة ونثبت إذا كان ينتقل الصوت في السوائل أو لا ينتقل. إذن عند مشاهدتنا لهذه التجربة نلاحظ أن الأسماك تهرب عندما يوجد صوت خارج هذه البركة. إذن تسمع الأسماك صوت الأصوات التي تنتقل خلال الماء، وهذا يدل على أن هروب السمكة. إذن النتيجة ينتقل الصوت في السوائل، ينتقل الصوت في السوائل. هيا بنا لنفكر معا. هل يسمع الغواص الأصوات تحت الماء؟ هيا يا طلابي. نعم، يسمع الغواص الأصوات تحت سطح الماء، لأن الماء وسط ناقل للصوت. لنتعرف إلى آخر وسط من الأوساط المادية، هو انتقال الصوت في المواد الصلبة. هل ينتقل الصوت في المواد الصلبة؟ لنقوم بهذه التجربة. إذا قام أحد زملائك بطرق المطرقة ووضع رأسك بهذا الشكل، سوف ينتقل الصوت من المطرقة إلى أذنك وتسمع الموجات الصوتية منه. إذن نلاحظ بأن هذه التجربة بأنه ينتقل الصوت في المواد الصلبة. إذن ينتقل الصوت في المواد الصلبة. إذا وضعت رأسك على الطاولة وقمت بالنقر على الطاولة، فإنك سوف تسمع الصوت، وهذا يدل على انتقال الصوت خلال المواد الصلبة. إذا ينتقل الصوت في الهواء والمواد الصلبة والسائلة. نكون هكذا قد أتممنا شرح
درس انتقال الأصوات خلال المواد. الرجاء منكم حل صفحة 39 من الكتاب المدرسي، وشكرا لحسن استماعكم.